നമ്മുടെ ഈ മജ്‌ലിസിൽ പങ്കുചേരാൻ നിങ്ങൾക്ക് ആഗ്രഹമുണ്ടെങ്കിൽ താഴെ കൊടുത്തുള്ള ഫോൺ നമ്പറിലേക്ക് വോയിസ് മെസ്സേജ് മാത്രമാണ് അയക്കേണ്ടത്. ഇൻഷാ അല്ലാഹ്. അള്ളാഹുവേ, ഈ മജ്‌ലിസിൽ പങ്കെടുക്കുന്ന ഞങ്ങളുടെയൊക്കെ മനസ്സുകൾ ഒരുപാട് ഹലാലായ ഉദ്ദേശങ്ങളുണ്ട്, ഒരുപാട് പ്രതിസന്ധികളിലൂടെയാണ് ഞങ്ങളൊക്കെ കടന്നു പോകുന്നത്. എന്തു തന്നെയായാലും ഞങ്ങളുടെ മനസ്സുകളിലെ എല്ലാ ഹലാലായ ഉദ്ദേശങ്ങളും ഞങ്ങൾ നിത്യേന പങ്കെടുക്കുന്ന ഈ സ്വലാത്തിൻ്റെ മജ്‌ലിസിൻ്റെ ബർക്കത്ത് കൊണ്ട് ഞങ്ങൾക്ക് സാധിച്ചു തരണമേ. ഞങ്ങളുടെ പ്രയാസങ്ങളെ നീ ദൂരെയാക്കി കളയണമേ. എല്ലാ ഹലാലായ ഉദ്ദേശങ്ങളും സാധിച്ച് ഞങ്ങൾക്ക് ഞങ്ങളുടെ ജീവിതത്തിൽ നീ റാഹത്ത് നൽകണമേ. ആമീൻ ആമീൻ യാ റബ്ബൽ ആലമീൻ. اللهم صل على سيدنا محمد النبي الأمي وعلى آله وسلم تسليما. اللهم صل على سيدنا محمد النبي الأمي وعلى آله وسلم تسليما. اللهم صل على سيدنا محمد النبي الأمي وعلى آله وسلم تسليما. اللهم صل على سيدنا محمد النبي الأمي وعلى آله وسلم تسليما. اللهم صل على سيدنا محمد النبي الأمي وعلى آله وسلم تسليما. اللهم صل على سيدنا محمد النبي الأمي وعلى آله وسلم تسليما. اللهم صل على سيدنا محمد النبي الأمي وعلى آله وسلم تسليما. اللهم صل على سيدنا محمد النبي الأمي وعلى آله وسلم تسليما. اللهم صل على سيدنا محمد النبي الأمي وعلى آله وسلم تسليما. اللهم صل على سيدنا محمد النبي الأمي وعلى آله وسلم تسليما. اللهم صل على سيدنا محمد النبي الأمي وعلى آله وسلم تسليما. اللهم صل على سيدنا محمد النبي الأمي وعلى آله وسلم تسليما. اللهم صل على سيدنا محمد النبي الأمي وعلى آله وسلم تسليما. اللهم صل على سيدنا محمد النبي الأمي وعلى آله وسلم تسليما. اللهم صل على سيدنا محمد النبي الأمي وعلى آله وسلم تسليما. اللهم صل على سيدنا محمد النبي الأمي وعلى آله وسلم تسليما. اللهم صل على سيدنا محمد النبي الأمي وعلى آله وسلم تسليما. اللهم صل على سيدنا محمد النبي الأمي وعلى آله وسلم تسليما. اللهم صل على سيدنا محمد النبي الأمي وعلى آله وسلم تسليما. اللهم صل على سيدنا محمد النبي الأمي وعلى آله وسلم تسليما. اللهم صل على سيدنا محمد النبي الأمي وعلى آله وسلم تسليما. اللهم صل على سيدنا محمد النبي الأمي وعلى آله وسلم تسليما. اللهم صل على سيدنا محمد النبي الأمي وعلى آله وسلم تسليما. اللهم صل على سيدنا محمد النبي الأمي وعلى آله وسلم تسليما. اللهم صل على سيدنا محمد النبي الأمي وعلى آله وسلم تسليما. اللهم صل على سيدنا محمد النبي الأمي وعلى آله وسلم تسليما. اللهم صل على سيدنا محمد النبي الأمي وعلى آله وسلم تسليما. اللهم صل على سيدنا محمد النبي الأمي وعلى آله وسلم تسليما. اللهم صل على سيدنا محمد النبي الأمي وعلى آله وسلم تسليما. اللهم صل على سيدنا محمد النبي الأمي وعلى آله وسلم تسليما. اللهم صل على سيدنا محمد النبي الأمي وعلى آله وسلم تسليما. اللهم صل على سيدنا محمد النبي الأمي وعلى آله وسلم تسليما. اللهم صل على سيدنا محمد النبي الأمي وعلى آله وسلم تسليما. اللهم صل على سيدنا محمد النبي الأمي وعلى آله وسلم تسليما. اللهم صل على سيدنا محمد النبي الأمي وعلى آله وسلم تسليما. اللهم صل على سيدنا محمد النبي الأمي وعلى آله وسلم تسليما. اللهم صل على سيدنا محمد النبي الأمي وعلى آله وسلم تسليما. اللهم صل على سيدنا محمد النبي الأمي وعلى آله وسلم تسليما. اللهم صل على سيدنا محمد النبي الأمي وعلى آله وسلم تسليما. اللهم صل على سيدنا محمد النبي الأمي وعلى آله وسلم تسليما. اللهم صل على سيدنا محمد النبي الأمي وعلى آله وسلم تسليما. اللهم صل على سيدنا محمد النبي الأمي وعلى آله وسلم تسليما.
اللهم صل على سيدنا محمد النبي الأمي وعلى آله وسلم تسليما. اللهم صل على سيدنا محمد النبي الأمي وعلى آله وسلم تسليما. اللهم صل على سيدنا محمد النبي الأمي وعلى آله وسلم تسليما. اللهم صل على سيدنا محمد النبي الأمي وعلى آله وسلم تسليما. اللهم صل على سيدنا محمد النبي الأمي وعلى آله وسلم تسليما. اللهم صل على سيدنا محمد النبي الأمي وعلى آله وسلم تسليما. اللهم صل على سيدنا محمد النبي الأمي وعلى آله وسلم تسليما. اللهم صل على سيدنا محمد النبي الأمي وعلى آله وسلم تسليما. اللهم صل على سيدنا محمد النبي الأمي وعلى آله وسلم تسليما. اللهم صل على سيدنا محمد النبي الأمي وعلى آله وسلم تسليما. اللهم صل على سيدنا محمد النبي الأمي وعلى آله وسلم تسليما. اللهم صل على سيدنا محمد النبي الأمي وعلى آله وسلم تسليما. اللهم صل على سيدنا محمد النبي الأمي وعلى آله وسلم تسليما. اللهم صل على سيدنا محمد النبي الأمي وعلى آله وسلم تسليما. اللهم صل على سيدنا محمد النبي الأمي وعلى آله وسلم تسليما. اللهم صل على سيدنا محمد النبي الأمي وعلى آله وسلم تسليما. اللهم صل على سيدنا محمد النبي الأمي وعلى آله وسلم تسليما. اللهم صل على سيدنا محمد النبي الأمي وعلى آله وسلم تسليما. اللهم صل على سيدنا محمد النبي الأمي وعلى آله وسلم تسليما. اللهم صل على سيدنا محمد النبي الأمي وعلى آله وسلم تسليما. اللهم صل صلاة كاملة وسلم سلاما تاما على سيدنا محمد الذي تنحل به العقد وتنفرج به الكرب وتقضى به الحوائج وتنال به الرعائب وحسن الخواتم ويستسقى الأمام وجهه الكريم وعلى آله وصحبه في كل لمحة ونفس بعدد كل معلوم لك. اللهم صل صلاة كاملة وسلم سلاما تاما على سيدنا محمد الذي تنحل به العقد وتنفرج به الكرب وتقضى به الحوائج وتنال به الرعائب وحسن الخواتم ويستسقى الأمام وجهه الكريم وعلى آله وصحبه في كل لمحة ونفس بعدد كل معلوم لك. اللهم صل صلاة كاملة وسلم سلاما تاما على سيدنا محمد الذي تنحل به العقد وتنفرج به الكرب وتقضى به الحوائج وتنال به الرعائب وحسن الخواتم ويستسقى الأمام وجهه الكريم وعلى آله وصحبه في كل لمحة ونفس بعدد كل معلوم لك. اللهم صل صلاة كاملة وسلم سلاما تاما على سيدنا محمد الذي تنحل به العقد وتنفرج به الكرب وتقضى به الحوائج وتنال به الرعائب وحسن الخواتم ويستسقى الأمام وجهه الكريم وعلى آله وصحبه في كل لمحة ونفس بعدد كل معلوم لك. اللهم صل صلاة كاملة وسلم سلاما تاما على سيدنا محمد الذي تنحل به العقد وتنفرج به الكرب وتقضى به الحوائج وتنال به الرعائب وحسن الخواتم ويستسقى الأمام وجهه الكريم وعلى آله وصحبه في كل لمحة ونفس بعدد كل معلوم لك. اللهم صل صلاة كاملة وسلم سلاما تاما على سيدنا محمد الذي تنحل به العقد وتنفرج به الكرب وتقضى به الحوائج وتنال به الرعائب وحسن الخواتم ويستسقى الأمام وجهه الكريم وعلى آله وصحبه في كل لمحة ونفس بعدد كل معلوم لك. اللهم صل صلاة كاملة وسلم سلاما تاما على سيدنا محمد الذي تنحل به العقد وتنفرج به الكرب وتقضى به الحوائج وتنال به الرعائب وحسن الخواتم ويستسقى الأمام وجهه الكريم وعلى آله وصحبه في كل لمحة ونفس بعدد كل
معلوم لك. اللهم صل صلاة كاملة وسلم سلاما تاما على سيدنا محمد الذي تنحل به العقد وتنفرج به الكرب وتقضى به الحوائج وتنال به الرعائب وحسن الخواتم ويستسقى الأمام وجهه الكريم وعلى آله وصحبه في كل لمحة ونفس بعدد كل معلوم لك. اللهم صل صلاة كاملة وسلم سلاما تاما على سيدنا محمد الذي تنحل به العقد وتنفرج به الكرب وتقضى به الحوائج وتنال به الرعائب وحسن الخواتم ويستسقى الأمام وجهه الكريم وعلى آله وصحبه في كل لمحة ونفس بعدد كل معلوم لك. اللهم صل صلاة كاملة وسلم سلاما تاما على سيدنا محمد الذي تنحل به العقد وتنفرج به الكرب وتقضى به الحوائج وتنال به الرعائب وحسن الخواتم ويستسقى الأمام وجهه الكريم وعلى آله وصحبه في كل لمحة ونفس بعدد كل معلوم لك. اللهم صل صلاة كاملة وسلم سلاما تاما على سيدنا محمد الذي تنحل به العقد وتنفرج به الكرب وتقضى به الحوائج وتنال به الرعائب وحسن الخواتم ويستسقى الأمام وجهه الكريم وعلى آله وصحبه في كل لمحة ونفس بعدد كل معلوم لك. اللهم صل صلاة كاملة وسلم سلاما تاما على سيدنا محمد الذي تنحل به العقد وتنفرج به الكرب وتقضى به الحوائج وتنال به الرعائب وحسن الخواتم ويستسقى الأمام وجهه الكريم وعلى آله وصحبه في كل لمحة ونفس بعدد كل معلوم لك. اللهم صل صلاة كاملة وسلم سلاما تاما على سيدنا محمد الذي تنحل به العقد وتنفرج به الكرب وتقضى به الحوائج وتنال به الرعائب وحسن الخواتم ويستسقى الأمام وجهه الكريم وعلى آله وصحبه في كل لمحة ونفس بعدد كل معلوم لك. اللهم صل صلاة كاملة وسلم سلاما تاما على سيدنا محمد الذي تنحل به العقد وتنفرج به الكرب وتقضى به الحوائج وتنال به الرعائب وحسن الخواتم ويستسقى الأمام وجهه الكريم وعلى آله وصحبه في كل لمحة ونفس بعدد كل معلوم لك. اللهم صل صلاة كاملة وسلم سلاما تاما على سيدنا محمد الذي تنحل به العقد وتنفرج به الكرب وتقضى به الحوائج وتنال به الرعائب وحسن الخواتم ويستسقى الأمام وجهه الكريم وعلى آله وصحبه في كل لمحة ونفس بعدد كل معلوم لك. اللهم صل صلاة كاملة وسلم سلاما تاما على سيدنا محمد الذي تنحل به العقد وتنفرج به الكرب وتقضى به الحوائج وتنال به الرعائب وحسن الخواتم ويستسقى الأمام وجهه الكريم وعلى آله وصحبه في كل لمحة ونفس بعدد كل معلوم لك. اللهم يا دائم الفضل على البرية يا باسط اليدين بالعطية يا صاحب المواهب السنية صل على محمد خير الورى سجية وعفر لنا يا ذا العلا في هذه العشية. اللهم يا دائم الفضل على البرية يا باسط اليدين بالعطية يا صاحب المواهب سنية صل على محمد خير الورى سجية وعفر لنا يا ذا العلا في هذه العشية. اللهم يا دائم الفضل على البرية يا باسط اليدين بالعطية يا صاحب المواهب سنية صل على محمد خير الورى سجية وعفر لنا يا ذا العلا في هذه العشية. اللهم يا دائم الفضل على البرية يا باسط اليدين بالعطية يا صاحب المواهب سنية صل على محمد خير الورى سجية
واغفر لنا يا ذا العلا في هذه العشية. اللهم يا دائم الفضل على البرية يا باسط اليدين بالعطية يا صاحب المواهب السنية صل على محمد خير الورى سجية واغفر لنا يا ذا العلا في هذه العشية. اللهم يا دائم الفضل على البرية يا باسط اليدين بالعطية يا صاحب المواهب سنية صل على محمد خير الورى سجية واغفر لنا يا ذا العلا في هذه العشية. اللهم يا دائم الفضل على البرية يا باسط اليدين بالعطية يا صاحب المواهب سنية صل على محمد خير الورى سجية واغفر لنا يا ذا العلا في هذه العشية. اللهم يا دائم الفضل على البرية يا باسط اليدين بالعطية يا صاحب المواهب سنية صل على محمد خير الورى سجية واغفر لنا يا ذا العلا في هذه العشية. اللهم يا دائم الفضل على البرية يا باسط اليدين بالعطية يا صاحب المواهب سنية صل على محمد خير الورى سجية واغفر لنا يا ذا العلا في هذه العشية. اللهم يا دائم الفضل على البرية يا باسط اليدين بالعطية يا صاحب المواهب سنية صل على محمد خير الورى سجية واغفر لنا يا ذا العلا في هذه العشية. اللهم يا دائم الفضل على البرية يا باسط اليدين بالعطية يا صاحب المواهب سنية صل على محمد خير الورى سجية واغفر لنا يا ذا العلا في هذه العشية. اللهم يا دائم الفضل على البرية يا باسط اليدين بالعطية يا صاحب المواهب سنية صل على محمد خير الورى سجية واغفر لنا يا ذا العلا في هذه العشية. اللهم يا دائم الفضل على البرية يا باسط اليدين بالعطية يا صاحب المواهب سنية صل على محمد خير الورى سجية واغفر لنا يا ذا العلا في هذه العشية. اللهم يا دائم الفضل على البرية يا باسط اليدين بالعطية يا صاحب المواهب سنية صل على محمد خير الورى سجية واغفر لنا يا ذا العلا في هذه العشية. اللهم يا دائم الفضل على البرية يا باسط اليدين بالعطية يا صاحب المواهب سنية صل على محمد خير الورى سجية واغفر لنا يا ذا العلا في هذه العشية. اللهم يا دائم الفضل على البرية يا باسط اليدين بالعطية يا صاحب المواهب سنية صل على محمد خير الورى سجية واغفر لنا يا ذا العلا في هذه العشية. اللهم يا دائم الفضل على البرية يا باسط اليدين بالعطية يا صاحب المواهب سنية صل على محمد خير الورى سجية واغفر لنا يا ذا العلا في هذه العشية. اللهم يا دائم الفضل على البرية يا باسط اليدين بالعطية يا صاحب المواهب سنية صل على محمد خير الورى سجية واغفر لنا يا ذا العلا في هذه العشية.
اللهم يا دائم الفضل على البرية يا باسط اليدين بالعطية يا صاحب المواهب سنية صل على محمد خير الورى سجية واغفر لنا يا ذا العلا في هذه العشية اللهم يا دائم الفضل على البرية يا باسط اليدين بالعطية يا صاحب المواهب سنية صل على محمد خير الورى سجية واغفر لنا يا ذا العلا في هذه العشية.